مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الحلقة الجديدة من حلقات برنامجكم الأسبوعي أسماء في حياتي. ضيفنا في هذه الحلقة فضيلة الشيخ حسن اللحام مفتي غزة، نرحب به ضيفا عزيزا على قناة هنا القدس الفضائية. مرحبا بك شيخ سعيد وبالمستمعين الكرام. شيخ حسن، طبيعة البرنامج أن تختار لنا بعض الأسماء التي أثرت في حياتك. قد يكون وراء اختيارك لهذا الاسم أو ذاك مثلا قصة طريفة، معلومة مفيدة، تجربة تريد نقلها للمشاهدين الكرام. من خلال هذه الأسماء التي ستختارها لنا، من المؤكد أننا سنثر المستمعين الكرام أو المشاهدين الكرام معلومات ثمينة وبفوائد جمة نتمنى أن يستفيدوا منها. ما هو الاسم الأول الذي يختاره فضيلة الشيخ حسن اللحام مفتي غزة؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم ومن والاه، وبعد. الأسماء التي لها في حياتي أثر واختارها في هذا اللقاء فضيلة الشيخ سالم شراب رحمة الله عليه، وفضيلة شيخنا الشيخ عبد الكريم خليل محمود الكحلوت رحمة الله عليه. نعم، نبدأ بفضيلة الشيخ سليم. نعم. بداية معرفتك به. قبل أن أعرف الشيخ سليم كنت في الثانوية العامة في ثانوية دير البلح للبنين. كان أستاذنا الشيخ محمود أبو خوصة رحمة الله عليه توفى، وكان يدرسنا اللغة العربية. نعم. وكان حريص يرى الطلاب اللي عندهم رؤية دينية أو حريصين على الدين الصلاة في ذلك الوقت، في هذا الكلام في 1976 تقريبا. ودلنا قال إنه إذا أنت بتلتزم مع الشيخ سليم يمكن أنت تكون تدرس شريعة ودعوة، وكانت هذه هوايتنا احنا الحمد لله. فالتحقنا بالشيخ سليم رحمة الله عليه. كنا نحضر عنده درس الأربعاء في مسجد الشهداء بخان يونس، والطلبة معنا منهم كثير من إخواننا وزملائنا. كان يدرسنا النحو ويدرسنا الأحكام في تلاوة القرآن، واللي بيحفظ شيء يراجع المحفظ. كان لنا يوم للتحفيظ الأحد نراجع محفظ. وداومنا على هذا عند الشيخ سليم. كان يدرسنا النحو الواضح ومن فقه السنة. النحو الواضح اللي على الجارم. صحيح. وفقه السنة للشيخ السيد سابق، وأبو بكر الجزائري، وبعض الكتب اللي فيها الفقه. كان لنا درس نحو في هذا الكتاب، وهكذا. وبعد توجيه تواصلنا سنتين حتى أتى الله سبحانه وتعالى بالفرج، وذهبنا إلى جامعة أم القرى في مكة المكرمة. بدأنا الدراسة في 80 بورقة من فضيلة الشيخ سليم رحمة الله عليه، بتزكية منه أو بتزكية مكتوبة. صحيح. تزكية مع الشهادة الثانوية العامة. نعم. توجهنا إلى جامعة أم القرى، والحمد لله كان فيها الخير. وتتلمذنا على مشايخ لهم الفضل والمنة في هذا، وهم من أهل العلم ومن قواعد أهل العلم. منهم الشيخ محمد الغزالي رحمة الله عليه. الشيخ محمد الغزالي تتلمذت عليه؟ صحيح، كان عميد كلية أصول الدين. والشيخ السيد سابق رحمة الله عليه. ومن المشايخ الموجودين اللي أعرفهم أحياء الشيخ محمود غفاجي، الدكتور محمود غفاجي أستاذ دكتور، والشيخ عبد الرحمن حبنك الميتاني رحمه الله عليه. مشهور. نعم. مشهور. نعم.
والشيخ فؤاد الشيخ، والشيخ محمد عمارة موجود. طيب مش المفكر الثاني اللي بيقولوا عنه نائب الشيخ القرضاوي، لا مش هو، الثاني الشيخ محمد بارك الله فيه. يعني هذول من الناس اللي أحببناهم. ومشايخ كمان سعوديين، الشيخ الحديدي كان بعد الشيخ الغزالي رحمة الله عليه عميد الكلية، والشيخ عوض الله الحربي كان في التفسير سعودي برضه. كان مشايخ عراقيين منهم مجاهد الصواف، اللهم صل على رسول الله. يعني هذه المشايخ التي تلمذنا عليها. طيب احنا بعد ما نخلص من الشيخ عبد الكريم الكحلوت والشيخ سليم اكيد حنختار اكثر من شخص من هؤلاء الاسماء، من هذه الاسماء. نعم. التي ذكرت. فالشيخ سليم رحمة الله عليه كنا يعني قد اخذ عهدا على طلابه الذين اخرجهم للدراسة الشرعية سواء في مكة او المدينة او في دول الخليج. يعني في منهم من درس في الإمارات، وفي منهم من درس في الكويت، وأخذ عليهم العهد أنهم يعودوا إلى فلسطين دعاة. ما السبب في أنه يعني حرص على أن يعيدهم بعد دراستهم؟ يعني لماذا؟ وأنت تعرف هو كان فكره أنه فلسطين بلاد مغلقة، يعني كانت في عهد إسرائيل محتلة تماما، لا يستطيع أن يدخل إليها حتى أهلها الذين لا يملكون الهوية، إلا إذا أخذوا تسريح زيارة، وكان تسريح الزيارة بيكلف، وبيطلبوا جمع شمل، وجمع الشمل اللي يسوي مشروع في البلد وقليل ما يعني يعطوا. فكان هذه بلد مغلق على طلابها، وكان لسه الجامعة الإسلامية ناشئة في سنتها الأولى، وما فيش كان يعني خريجين شرعيين في القطاع إلا القليل. فهو كان حريص على الدعوة وحريص على إعمار المساجد بطلاب العلم الشرعي رحمة الله عليه. نعم. فكان يأخذ هذا العهد على الطالب قبل أن يخرج. فمنهم من أوفى بهذا العهد وعاد واشتغل في الدعوة، ومنهم من يعني تنكر لهذا الجميل وبقي في بلاد الخارج حتى الآن. لكن في تصوري أن أي إنسان بقي في خارج فلسطين ولم يعني يلتزم بالعهد المأخوذ عليه لم يفلح في حياته. نعم. يعني حتى لو جمع مالا لكنه قد أصيب ببلاء من الله سبحانه وتعالى في ولده أو في صحته. يعني وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. صحيح. وخاصة إذا كان العهد يلزم الإنسان بالدعوة إلى الله، بالدعوة الصحيحة المتوسطة الفكر، وفي وطنك كما قلت كان مغلق لا يدخله إلا أهله والذين يحملون هويته. نعم. فكان هذا فكره، وكان هو رحمة الله عليه يعني حريص على بناء المساجد وتعددها في فلسطين، ليس في قطاع غزة، ولكن أعرف أنه له كان نشاط حتى في السبع وفي الضفة الغربية. نعم. دار لغط كبير حول وفاة الشيخ سليم. المعلومات التي يعني لديك والتي يعني شبه تؤكد أنها صحيحة. هو رحمة الله عليه مرض، وكان في قسم القلب في مستشفى ناصر. يعني من المؤكد أن أنت مثلا التقيت بالشيخ همام، ويعني ممكن يعني تحدثتم حول الموضوع. نعم. هو كان يعني مريض بالقلب، يعني كما قالوا أطباء عالجوه كان مريض بالقلب، ولكن إنه قالوا إنه على أثر سم من إنسانة عميلة تتعامل مع اليهود، وكان هو يعني من الناس المجاهدين في الدعوة والمجاهدين في فلسطين، الحامل يعني هم هذا الوطن وهم أولاده وشعبه، وكان يعني يسعى لطلاب العلم ويساعدهم بقدر جهده. يعني نستطيع أن نقول إن فضيلة الشيخ سليم قتل، أو يعني إن لم يكن قتل فقد اغتيل اغتيالا، لكن الاغتيال ما كانش مباشر،
كان بطريق السم الذي أدى به إلى الوفاة أو زيادة المرض الذي هو فيه مما أدى إلى وفاته، لكن هذا قدر الله سبحانه وتعالى، وهذا نهاية عمره رحمه الله. نعم. طيب، اعتماد كتاب النحو الواضح، علما بأن مشايخ مشايخ الأزهر وغيرهم يعتمدون مثلا الكتب القديمة في تدريس النحو، وكان عقيل، قطر الندى، شذور الذهب. نعم. يعني على ما يدل اختيار الشيخ سليم لكتاب النحو الواضح؟ تبسيط لأنه هو أبسط كتاب في النحو بالنسبة للطلاب الناشئين. وأنت تعلم يا شيخ سعيد مستوى طلابنا أو كان مستوانا في اللغة العربية في ذلك الوقت، يعني المستوى كان ضعيف، فلو بدي درسهم من هذا المنهاج. لا، سؤالي يعني بالتالي لم يكن الشيخ سليم شيخا تقليديا. صحيح. كان مجددا، يعني لم يكن تقليديا إلى حد كبير، صح؟ هو يعني كاختيار طلاب تشجيعا لهم، على أساس أنه كان في ضعف في النحو وضعف في اللغة، وهذا ككتاب مبدئي لهم، لكنه لا يمنعهم من التوسع أو الدراسة. نعم. إذا أراد الطالب أن يتوسع فهذا شيء يسعده، كان يرحمه الله. يعني على الأقل دعنا نعتبره وسيلة، خطوة نحو تحبيبهم في النحو والتزود منه والتعمق فيه. صحيح. نعم. طيب. وكان حريص على طلاب العلم يشجعهم على الدعوة. يعني مثلا الشيخ حسن لك درس في مسجد البركة يوم الجمعة قبل الصلاة. طيب. لك درس يوم الأربع في الشهداء العصر، هكذا وإحنا طلاب يعني في الثانوية العامة، ويشرف ومع وجوده كان. هل أنت مع يعني كما يقولون أن يزبب المرء قبل أن يحصرم؟ يعني أنا الآن يعني لم أمتلك بعد نواصي الدعوة ولم أمتلك بعد مقوماتها، هل أنت مع أني أول ما أشرح كان رحمة الله عليه يقيدك بدرس معين؟ يعني اليوم احنا نتكلم مثلا في حديث واحد عن الطهارة مثلا، لا تتعداه، ومدة 5 دقائق أو 10 دقائق، حتى يعطي الجرأة أو الجراءة للإنسان أن يتكلم أمام الناس في المستقبل. نعم. فقط. نعم. وإلا الإنسان يمكن ينهي دراسة جامعية كاملة، وكثير يحصل حتى الآن ينتهي من الجامعة وقد يكون درس شريعة، لكنه لم يتعود أن يقف أمام الناس، فإذا اضطر يعني غياب خطيب جمعة أو إنسان، واضطروا أنت فلان درست شيخ وأنت عندك معلومات شرعية، فقوم أنت يعني أدي خطبة الجمعة، لا يستطيع أن يتكلم، وقد يقوم بدله أحد العامة من الناس يكون عنده ثقافة شرعية يتكلم. فيعني تعود الإنسان على الوقوف أمام الناس، يعني هذا من أمور دعوية. حتى ولو تكلم بلغة ركيكة ويعني غلب عليه التلعثم، حتى لو تكلم في البداية يصحح في الثانية. نعم. هو لا يوصل الإنسان إلى الصح إلا إذا وقع في الخطأ. نعم. هذا كان يعني رحمة الله عليه المبدأ. لكن كان يعني الطلاب قبل ما يكون واقف أمام الناس يعني يعطيه أنتم مثلا اليوم إحنا عندنا درس في النحو، أنت بدك تحضر يا شيخ حسن، بده يكون الشيخ حسن محضر هالدرس ويقف أمام التلاميذ أو الطلاب اللي زيه زملائه ويعطي الدرس وهو جالس ويصير عليه اعتراض. فكان يعني عودنا قبل أن نقف أمام الناس في المسجد شوية شوية، وبهذا الأمر صار يعني. طيب، ننتقل للشيخ عبد الكريم، ولا في إضافات يعني حابب تذكرها عن الشيخ سليم؟ والله يعني الشيخ سليم رحمة الله عليه مدرسة، ووالد كريم رحمه الله، ويعني معظم الناس الآن موجودين الطلاب الشرعيين سواء في الجامعات أو المناصب كان للشيخ سليم دور في بنائهم، لأنه هو اللي أرسلهم. نعم. ويعني لو بدك تعدد الطلاب يعني قد يفوقوا 80 أو 100 طالب بس في قطاع غزة. نعم. الشيخ محمد نجم كان أحدهم. صحيح، الشيخ محمد نجم ومعه 10 من هذا الدفعة الأخيرة كان الشيخ محمد. نعم. أما قبله دفعات كثيرة منهم يعني بداية الشيخ لطف شبير والشيخ همام والشيخ يونس الأسطل والدكتور أحمد أبو حلبية والدكتور سالم سلامة، اللي أعرفوا أنه الشيخ سليم هو اللي كان اللي أرسله، يعني وهكذا اللي حاليا تقلدوا مناصب مرموقة. نعم. والدكتور عبد السلام اللوح، ويعني يمكن درسوك وتعرفهم أنت. نعم. فهؤلاء الطلاب أو هؤلاء الآن الجهابزة في طلبة العلم الشرعي
هو كان يعني كان الشيخ سليم رحمة الله عليه هو المرسل لهم والمعد إن شاء الله. طيب ننتقل لفضيلة الشيخ عبد الكريم الكحلوت رحمه الله. نعم. بداية معرفتك به؟ والله بداية معرفتي بعد وفاة الشيخ سليم رحمة الله في 5/3/86. كان الشيخ عبد الكريم حاضر تأبين الشيخ سليم، وهو أحد المؤبنين له، وذكره بخير. ومن صفاته كان يعني يقول إنه إذا ذهب للسفر كان زاهدا في الإرساليات، يعني ما كانش ينتقي الفنادق الغالية، ما كانش ينتقي كذا، مع أنه كان مبتعث يعني. نعم. يستطيع أن يسكن في كذا وكذا، وكان داعية وكان وذكره. وبذلك الأمر تتلمذنا بعد على طول الخط على الشيخ عبد الكريم. كنا نذهب له في البيت مع الدكتور سامي أبو عرجة والشيخ نمر النقوسي، ودائما إحنا يعني الثلاثة كنا يعني نتلقى العلم على يد الشيخ عبد الكريم، نحو أو بلاغة، أو كان لنا في أسبوع لقاء أو لقاءين في البيت نفسه. نعم. حملة الدكتوراه إجمالا مثلا يقومون بالبحث في موضوع معين من أحد العلوم، وبالتالي يعني قطرة من بحيرة من بحر، في حين أن الشيخ عبد الكريم الكحلوت نستطيع أن نقول إنه كان شيخا شاملا وجامعا. صحيح. الشيخ عبد الكريم رحمة الله عليه كان مدرسة في العلم، مدرسة في الأخلاق، مدرسة في الاجتماعيات مع الناس، مدرسة لطلاب العلم الشرعي من كانوا أينما كانوا. نعم. طيب يعني تقريبا أنت يعني عايشت الشيخ عبد الكريم الكحلوت ما يقرب من ربع قرن تقريبا. نعم. تقريبا. أنا جالسته في الإفتاء من 1994 حتى 2013 قبل وفاته بشهر، ويعني لم يغيب شهر عن العمل حتى. لم يغيب شهر. 2014 في أواخر، هو توفي في 24/2/2014. فكان في شهر واحد عندي خطب الجمعة في المسجد اللي عندي، وأنا جبته بالسيارة وتناول طعام الغداء وروح على بيته. يعني قبل ما يتوفى بشهر كان عندي في البيت. نعم. ذكرت أنك رأيت للشيخ عبد الكريم رؤيا. والله يعني أنا رأيته في القبر رحمة الله عليه رحمة واسعة، في قبره الذي ألحدته فيه ليلة اللحد. يعني لحدنا وجلسنا في العزاء، ثم انصرفت وبت هذه الليلة في بيتنا، فوجدته يعني واقف عنده أنا في القبر مبسوط، لابس ثياب العادية، الجبة تبعته والعمة، ومادد رجليه، والأرضية تاعته أرضية جميلة جدا، والقبر واسع كأني واقف فيه وواسع جدا. فانبسطت، قلت أنت يعني الآن في نصر من الله. نعم. فيعني أقر ذلك وضحك رحمة الله عليه، وجلست. يعني هذه كانت فترة يعني بسيطة جدا، لمحات. نعم. وقد رآه غيرنا من أهل الصلاح، نحسبهم على الله لا نزكيهم، يعني رأوه في مكان جميل بماء، أنهر، سعيد، أشجار ومياه، فبيسألوا ومبصر، عيناه جميلتان وأجمل ما فيه العينان، فبيسألوه بيقول والله مكانك جيد يا سيدي، ممتاز. قال ذلك الفضل من الله، وهذه كلمته دائما ذلك الفضل من الله. أي نعم، ذلك الفضل من الله. ثم قال له يعني أراك مبصرا، يعني عيناك جميلتان، سبحان الله. قال يعني وأنت كنت كفيف؟ قال كنت كفيف. فيعني كان في الماضي، فكأن الرؤيا يعني تحقق منزلة هذا الشيخ وتطمئن الناس عنه، أنه إن شاء الله في الآخرة وبعمله الذي قدمه إن شاء الله يكون في عليين عند رب العالمين. طب بوصفكم مفتيا لمدينة غزة يعني، أو يعني على دراية واسعة بالأمور الفقهية، الرؤيا يستأنس بها في بعض الأمور، صح؟ صحيح. النبي صلى الله عليه وسلم يقول الرؤيا جزء من 90 جزء من النبوة. نعم. يعني ما الذي يمكن أن يعني نستفيده من رؤيتكم للشيخ عبد الكريم، أو رؤية والله أنا أرى فيها طمأنينة للقلب لمن يحبه
ويسعد بذكره أو يسعد بسيرته أو يعني يتذكره. نعم، وإلا لما أراكه الله في المنام. صحيح. نعم. نعم. وإنما أراكه الله في المنام حتى تحدث. والرؤيا حق، والنبي صلى الله عليه وسلم يعني كان يقول للصحابة: من رأى منكم رؤيا حتى أولها له. فالرؤيا تختلف عن الحلم. الرؤيا تعريفها يعني تكون مدتها قصيرة، تكون في وقت الفجر، تكون يعني فيها بشارة خير وهكذا. نعم. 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 طيب، أبرز المواقف التي تذكرها لفضيلة الشيخ عبد الكريم؟ المواقف للشيخ عبد الكريم أو مواقف كثيرة جدا يا شيخ. يعني أنا أذكر الموقف الذي يعني يبين حديث النبي صلى الله عليه وسلم عندما جاءه الصحابي قال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا فعلته أحبني الله وأحبني الناس. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما أيدي الناس، في أيدي الناس يحبك الناس. فكان الشيخ عبد الكريم رحمة الله تبارك عليه كان زاهدا في الدنيا زاهدا بما في أيدي الناس. الدليل على ذلك أرسل له شهيد فلسطين أبو عمار رحمة الله عليه رحمة واسعة، أكثر من إنسان. الرئيس يقول لك ماذا تريد، فأرسل مع رسوله: بلغه تحياتنا، وأنا لا أريد من الدنيا إلا ثوب يواريني وهذا شيء موجود، وبيت يسترني من البرد والشمس وهذا موجود، وراتب أعيش فيه وهذا موجود عندي، إذن أنا كفيت الدنيا. وقد أهداه سيارة بورقة يأخذها، وبقيت الورقة ولقد تكون موجودة في بيته حتى الآن، لكنه ما أخذ ولا استلم السيارة، وكان يأتي بسيارة إلى عمله بطلب من ماله الخاص. نعم. حتى بعد تقاعده الشيخ عبد الكريم تقاعد في 2006 مع تمديد قبل، يعني كان قبل 2006 هو، لكن كان يمدد له كل سنة، يمدد حتى 2006 انتهى التمديد وتقاعد الشيخ عبد الكريم. نعم. لكن أسأل الله تعالى أنه يكون هذا العمل في كفة حسناته ويلقاه. فبعد التقاعد أنا أخذت مكانه، فكنت أنا مفتي غزة. فقلت له: طالما أنا على هذا الكرسي أو هذا في هذا المنصب وحي، لا يجلس على كرسي الإفتاء إلا الشيخ عبد الكريم. وفعلا هو اللي كان يجلس أثناء الدوام على كرسي الإفتاء، ولم يجلس على كرسيه أحد حتى وفاته رحمة الله عليه. نعم. وبعد وفاته اضطررنا أن نجلس على هذا الكرسي اضطرارا، ونحن طلاب علم نسأل الله أن يلهمنا الخير والسداد في الرأي العلمي. نعم. أبرز الفوائد التي عادت، يعني مثلا الشيخ عبد الكريم الكحلوت كان جواله مفتوح للجميع، وكان صحيح. بيته أيضا مفتوحا للجميع. إلى أي مدى يعتبر الشيخ حسن اللحام يسير في نفس الإطار وفي نفس المسلك؟ والله نسأل الله أن يعيننا أن نسير على دربه في معاملته مع الناس، بفتح جوالنا ليلا نهارا، لكني أغلقه بعد الساعة 11 ليلا. نعم. وأفتحه بعد صلاة الفجر مباشرة. أستقبل المكالمات. نعم. وكذلك المكتب مفتوح وبيتي مفتوح، يعني حتى هاتف البيت اللي عند الشيخ عبد الكريم الكحلوت رباته البيوت يعرفنا. نعم. لم يتوقف. لم يتوقف. نعم. من داخل فلسطين وخارج فلسطين. والشيخ عبد الكريم رحمة الله عليه يعني كان بارا بطلاب العلم الشرعي، وخاصة يعني الإنسان الذي كف بصره كان يعني يحزن عليهم كثيرا ويعطف عليهم كثيرا ويأواهم كثيرا. وهذه القصة يعني أنا أذكر أنه كان هو طالب في الأزهر، دخل على لجنة الامتحان كما ذكر إن رحمة الله عليه، فكان أحد المشايخ كفيف والآخر مبصر، وكان الكفيف يعني سليط اللسان قوي، اجلس افتح كتابك من الكلام الشديد. فقال له: أنت لماذا لم تحفظ القرآن؟
فقال له: ومن أخبرك أني لم أحفظ القرآن؟ قال: الطالب اليمني الذي سبقك لم يحفظ. قال: ومتى كان اليمني مثل الشامي؟ قال: أرى طول لسانك. فبدأ بامتحانه، امتحان الآن يعني شفوي، يسأل ويجيب، يسأل ويجيب، يسأل ويجيب، حتى في البلاغة. ثم بعد الانتهاء من القرآن قال له: افتح كتابك. فالشيخ المبصر بيقول للشيخ الكفيف، قال له: يا عمنا الشيخ ده من الفصيلة. فلما قال له: ليش ما قلت لي يا شيخ سليمان من الفصيلة من أول؟ يعني حزن عليه أنه كفيف ويسمعه هذا الكلام الشديد. نعم. فقال: يا ولدي، إذن يعني بدأ يسأل في البلاغة. قال له: قبل أن تبدأ يعني بأول السؤال من كلمة واحدة عرف ما قال السؤال. قال: سوف تسأل كذا وجوابه كذا. قال: إذن قم ويعني سهل الله أمرك. فقال: يعني أنا بدي أروح على فلسطين، بدي أسمع النتيجة قبل ما أخرج. قال له: يا ابني روح واطمن. فيعني هذه أحد المواقف وهو طالب. نعم. ومواقف كثيرة ذكرها، يعني يمكن لا يسمح لي المجال أن أتكلم فيها، خاصة وهو طالب. يعني مواقف كثيرة جدا، ومواقف الخير في حياته كثيرة جدا. نعم. يعني أنا ذهبت إليه إلى مكان رعاية الأبناء الصغار اللي بيلاقوهم في الشوارع، اللقطاء، وكانت مبرة الرحمة ترعاهم. فذهبت سويا معه لزيارة هؤلاء الأطفال والعطف إليه. ويعني عندما وصلنا جاءته طفلة يمكن عمرها 3 سنوات أو أكثر، وما شاء الله جميلة جدا. فتركت الحضور كلهم وجاءت إلى حضن شيخ عبد الكريم وجلست في حضنه، وأخذ يعني هو قبلها من رأسها، وبدأت دموعه تنهمر على هذا الوضع وهذه المأساة التي يتعرض لها الأطفال من أخطاء الناس الذين مات ضميرهم في هذا المجتمع. وحتى مدرسة المكفوفين النور والأمل. نعم. وأما مدرسة المكفوفين في الزهراء فكان يزورها في العام 2 أو 3 ويعطيهم مما أعطاه الله الكثير، وله يد الخير والبركة في هذه المدرسة. ومعهد الأمل للأيتام كان لا ينقطع عنه، يزوره ويدفع لهم ويفطرهم في العام 1 أو 2 في رمضان، يأخذ يوم أو يومين أو 3 أيام في رمضان إفطار لمعهد الأمل. ويعني هو كما قلت لك في بداية لقائنا مدرسة واسعة جدا علما وخلقا واجتماعيا. نعم. الأسئلة عن فضيلة الشيخ عبد الكريم الكحلوت كثيرة والمعلومات غزيرة، خصوصا وأنك يعني رافقته ما يربو على ربع قرن تقريبا، من 1986 حتى 2014، يعني ما يقرب من 27 عاما. يعني أعتقد أننا في الحلقة القادمة بإذن الله، فيما لو سمحت لنا بأن نكمل حديثنا، لابد وأن نبدأ من حيث انتهينا، أيضا نكمل عن سيرة الشيخ عبد الكريم الكحلوت، ثم بعد ذلك ننتقل إلى اسم أو اسمين آخرين حسبما تكفينا الحلقة إن شاء الله. إن شاء الله. إذا مشاهدينا الكرام، لا يسعنا في نهاية هذا الجزء الأول من لقائنا مع فضيلة الشيخ حسن اللحام مفتي غزة، لا يسعنا في نهاية هذا اللقاء إلا أن نتقدم له بخالص الشكر وجزيل الامتنان على ما أمتعنا وأتحفنا به من معلومات ثمينة قيمة. كما لا يسعنا مشاهدينا الكرام في نهاية هذه الحلقة إلا أن نتقدم لكم جميعا بخالص الشكر على حسن المشاهدة. وحتى نلتقي بكم في حلقة الأسبوع المقبل، تقبلوا خالص تحياتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام.